مليت بالعباس، مليت من الشغل. هم دقيت، امال الله. ها حب، شلونك حبيبتي؟ شلون؟ زينه؟ انا ايش قلت لك؟ انت وين؟ مشتاق لك اني. قلت لك تعال للبيت يا عمري. البيت، خلنا نسد الحاكيه، ها. يا اختي، يا حبيبتي، يا قلبي، انا هسه بالفندق 5 نجوم، ما تقولي لي 5 نجوم. هسه لعبان، اروح المراجعين علي، الدنيا كلها علي، ما يصير هالحكي. الله يساعدك، يعني انت وين موظف؟ موظف انا بالدولة وكلها، يعني شحكي، الحكاية تمشي بشوره كلها، يعني لا ما يسوون شيء. انا مليت، والله مليت بالعافية، مليت، حتى غدا ما متغدي. هذا موبايلي مدمر تراب، شو يسوي؟ مليت. شك يا معود، يا معود، عندك موظف بالدولة الكبار عندهم حمايات. اي والله، هاي تدرين بيها مال القطع وتوها ووزع بيها. ايش قد راتبك انت؟ والله راتبي يوصل بال6 ملايين، اي والله. بعدين تتزوج، انت تتزوج؟ والله ان شاء الله نتزوج بعد كم يوم. هسه وين؟ انا باكر عوفيا، باكر هسه دق شو اسمه الوالد علي، ثمان لا. يلا يلا. يلا. عليها قلت لها موظف بالدولة يبوي، خلنا اشتغل احسن لي، ماكو اليوم شغل، مليت. هاي نحطها بالدبة، هسه امي تموتني. هذا الدبة وين شاكوك؟ وين ليه؟ وين شاكوك؟ هذا يا شاكوك قدامه ما اشوف. ما عليك. زانا عمو. على عمو. دراج شوية، شوف قاعد تخربط عندي ما هاشي هاي طلعة نسيت، هاشي هاي البيك هذا العداد. انت صلحها وش كذا سيء على قد الحال، لا تصير كل لا لا ضل صيح، شنو ضل صيح؟ شنو ضل صيح؟ إيه على حوش، شنو ضل صيح؟ لا تصيح علي، لا ضل صيح، سمعت ولا؟ متعافي. وعلى صح ابوي وجهه علي. صحة ابوك ظليت حتى بيك اني. انا عنك. علمني اصلا اصلحها لك هسه. في تصليح؟ في تصليح؟ ما في تصليح؟ في تصليح؟ في تصليح؟ جايني لا رزق من الصباحيات قاعد بال5، لا حد جاني، لا حد سالني، لا بعدني ما متزغنب، لا متغدي، وهسه الساعة ب 12 والدنيا راح تمطر، ولا مسترزق ولا هاي. والله مليت بالعباس. تقول لك ليش تصيح؟ ليش تقول؟ ليش تحاكي الوادم؟ ليش تغلط عليها؟ انا ارجع الشغل احسن لي. هذا دمر تراب دهين، والله مليت بالعباس. اكون يجي هذا، شوف شلون عندك الخيوس. اخ ايدي، ايدي ما اقدر، الله يعافيك. هذا بالدراجه شواربيه، نعل على هلك تايبه. اي والله شواربيه انكسرت. شوف شنو الاوضاع بالساعة هسه. اوه الساعة ب2، خلنا نولي بعد، اروح اعزل المحل، نطبب غراضي. هاي الدبة مال امي جبتها لها، هي بيتها وبيت راسها، ما تعرف شو اسوي لها. خلنا احطها يم ذيك دراجة.